بسم الله السلام عليكم خاوتي مرحبا بكم في une nouvelle فيديو تاع ايدي سامبل. هاد لا فيديو سي جوست من باب التذكير، كاين اللي غابت لهم جوست باش نذكروا بعضنا بعض دركا لي زابيتود ديجيان كوتيديان اللي لازم اون لي ادوبت. هادو لي برودوي كيما راكم تشوفوا ان ديتارترون و ان ديبوشور، وعندكم ان جيل ديتارترون ديزانفيكتون بور في سي، وعندكم جافيل ديروها في بشباشة ولا. هادو ما لازمش كاع يخطو لا سال دو بان تاعكم. علاش؟ دركا واش تقدروا ديروا شاك جور؟ لازم او نيفو دو لافابو تاعكم قبل ما تروحوا ترقدوا توجور تسكبوا دو لا جافيل في اللافابو تاعكم. ايغالمون تروحوا للمجرى تاع لا دوش تاعكم، ايغالمون ديروا دو لا جافيل. تقولوا لي علاش؟ بور éliminer les mauvaises odeurs. هادي دو 1. دو دو باش تنقوا لا كاناليزاسيون تاعكم، باش تنحوا كاع لي ميكروب او نيفو د لا كاناليزاسيون تاعكم. انت كي تروح تغسل وجهك ماشي لي ميكروب كاع يطيروا لك في الوجه تاعك، وزولغي ديزانفيكسيون. سورتو باش تحافظوا على صحتكم، وسورتو باش تحافظوا على صحه لي زونفون تاعكم، باسكو الجهاز المناعي تاعهم الي فراجيل. باش ما تقبضهمش ديزانفيكسيون ريسبيراتوار او نيفو نيوفهم فمهم يدخل لصدرهم ولا او نيفو دي زيو. ايغالمون عندكم لا جافيل توجور بالبشبشه هادي ديرو او نيفو دو لا كوفيت تاعكم. بوركوا؟ باش كي تقعد سورتو لي فام، كي تقعد لا فام تاعكم في لي تواليت حاشاكم ما تجيهاش اون انفيكسيون، تجي بالك تضحك ولا تقولوا يزعق ولا راه يحرش، قادر هاد الانفيكسيون تمنعها من الانجاب، من انها تحمل، ما تقدرش تولد بلو طار. بناتكم ايغالمون ولادكم تقبضوا اون انفيكسيون بعدا يجوه البواسر ايسيتيرا. دركا كيما تلوحش لي بابي جينيك تلوحوا في لي تواليت حاشاك باش ما تبوشاش، وتلوحوا في لا كوربي تاع لا سال دو بان. كي تنحي لو ساشي هذاك تاع لو بابي، نون سولمون راك تغسل لا كوربي هذيك شاك سيمين، مي توجور كي تبدل لو ساشي وتلوحو في لا بوبيل توجور اضربو بالبشباشة تاع لا جافيل بور ديزانفيكتي وتقتل لي ميكروب. هادي كونسيرنون لا جافيل. مادام لا جافيل على بالكم بلي فيها اون سيغتان كونسونطراسيون تاع الكلور، كي راكم ترموا لا جافيل في الكاناليزاسيون تاعكم في القنوات تاعكم، راهي تشكلوا دي باغوا في لي باغوا لداخل دي بلاك تاع لو كالكير. الور او موان مره في السمانه فوز اوتيليزي ان ديتارترون ديروه او نيفو تاع لا كاناليزاسيون تاعكم في اللافابو ولا في ليفيي تاع الكوزينه، باش تنحي لكم هادوك لي بلاك تاع لو كالكير، باش ما تتبوشالكمش لا كاناليزاسيون تاعكم. و اون فوا بار سيمين توجور، ما تستناش حتى تتبوشالك ومن بعد تحصل وتروح تفرغ فيها قرعه تاع ديبوشور ولا قرعه تاع لسبريتسال. شاك سيمين ها القرعه هادي تشد لكم الشهر، فوز اوتيليزي 3 فوا ولا 4 فوا شاك فوا بار سيمين، تسكبوه في اللافابو تاعكم، في ليفيي تاع الكوزينه تاعكم، ولا في المجرى تاعكم تاع الدوش، باش فو ديبوشي. كاين دي بتيت بارتيكول اللي يتشكلوا افيك لو طون. انت ما تستناش حتى نهار تبوشا كاع القناه تاعك ومن بعد تجيب ديبوشور. شاك سيمين دير شويه ديبوشور باش فو ديبوشي هذيك القناه. هكذاك تيفيتي انه القناه تاعك تبوشا، تيفيتي انه تكسر وتجيب البلومبي. الور تولي تعاود تشري تويوات، تخلص حق التويوات، تخلص حق لو بلومبي، تخلص حق لا ماتيير، وتزيد تقعد سمانه ولا 15 يوم بلا دوش بلا تواليت بلا لافابو. فوز ايماجيني ان بو. تجي تقول لي علاش راك تشقي في روحك وراك تفكرنا ودير لنا تو سو جور دو تخالالا. تفضلوا معايا نروحوا au niveau de l'autre salle de bain، نوري لكم انا واش صرالي، باش تعرفوا بلي avec ce petit geste simple de rien du tout non seulement vous évitez les infections و سورتو لانفيكسيون تاع البواسر. ماهيش سهله تروح ديروا اون اوبيراسيون ب4 ملايين وتقعد 15 يوم. انا صرات لي في فاميلتي اكوز لي تواليت كي ني با
توجور ما خسر والو، استعمل ان جيل في سي tous les jours باش تنقيها، تنحي لي بلاك تاع لو تارتر ايتترا. و بور لا ديزانفيكتي، و نوبليي با تاني دايما كي تكمل من لي تواليت حاشاك، نون سولمون vous tirez la chasse, vous utilisez de la javel pour éviter les infections. انا قلت لكم فاميلتي قبضوها البواسر 4 مليون اوبيراسيون، واللي ما عندوش ما نهضروش، و15 يوم انت قاعد في الفراش، واش من حاله. الوغ تفضلوا معايا نروحوا نشوفوا لوطخ سال دو بان باش تشوفوا واش صرا. بسم الله. بسم الله. تفضلوا معايا. كون فو فوايي هاوليك لو جاكوزي تبوشا، و نون سولمون يتبوشا، المشكل مراوش هنا، ولا يخرج لي الزيغو، لي زيغو حاشاك، ولا يخرج لي الزيغو في الاخر. الوغ نون سولمون هذا مرض و لي زانفيكسيون والريحه وكاع شتا كاين، دركا لازم نحي كاع الجاكوزي، لازم نكسر من التحت، لازم نبدل تويو، ونخلص البلومبي على بالكم بلي يتقلش عليه، يجيني الوقت اللي يحب، يجيني مرة في السمانة وما يجينيش 15 يوم. شوفوا شعال نخسر عليه دراهم، وانا او عندي 2-3 صال دو بان. واللي ما عندوش عنده صال دو بان وحده، وهما اون فامي نومبروز، كيفاش يديروا؟ ساكنين في الباطيمات، يزيد يدرونجي جيران اللي تحته. الوغ خمولها مليح، par de petits gestes de rien du tout قادرين vous éviter pas mal de مشاكل، de خسارة الدراهم، de تكسار الراس، et surtout vous protéger des infections et des maladies. نقولكم à notre vidéo pour d'autres thèmes, d'autres idées. والله يرحم والديكم.